نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم مبروك عيدكم. السلام عليكم اخواتي، سمحوا لي على الصوت، راني مريضه. ان شاء الله تفهموا برك الوصفة. عندي gâteau sec، طلبية صغيرة، لجارتي مريضه، ربي يشافيها ان شاء الله. voilà، عندي gâteau sec كيما les petits fours، بصح نديرو بهذا القالب. ان شاء الله الطريقة تعجبكم. هذا قالب. عندي نجوز المقادير. عندي 250 غرام تاع مارغرين، عندي جوج صفار مع بيضة وحده، عندي paquet la levure chimique، عندي la vanille، عندي 3 مغارف كبار تاع مايزينا، عندي كاس سكر glace، عندي نص كاس تاع الزيت. نعم، كنت تعيط قبيليت سعر paquet la margarine، سعر ازقل البيض الزيت، سعر الكاس سكر glace، سعر 3 غنجاوين la maïzena، سعر la vanille، سعر سيني فوراس ديو تملال تكماليت، وحيت paquet la levure. نكاتي تجمعها كاين ساعة شطح الكاكاو، مثلا سكر الكاكاو معنا ما راه خلطها كوية سداكلا استخدم الفرينة تكسر شي طوح، تخدم شوية الكاكاو. من بعد نقول لك تتفهم كيفاش نخدم. شوفوا البنات هادوك les petits fours، هاي la pâte كيفاش جات، هذيك بالكاكاو، هذيك تاع la vanille. درت هنا ميزان، درت باش يجيو en double ب la couleur. voilà، عندي هنا الميزان راح فيها، دوك تشوفوا نوزن. تاخدو la pâte، شوفوا 30 ولا voilà entre 30 واحد، معليش 30 غرام هكذا مع هذيك تاع شوكولاتة مع البيضة، نديروها داخل ال moule، داخل ال moule تاعي. ما ديرولهاش بزاف la pâte، sinon ما خاطر عندها la levure chimique. شوفوا الحبة كيفاش جات. voilà، ندير لها عقاشه هنا اذا حبيتو. نطيبوها من بعد نشوفوها في الطبق التقديم. voilà، هنا كي درت la pâte كاع، نحيت شوية منها، درت لها شوكولا، شوية كاكاو، هكذا. من بعد تحصلت على جوج عجينات، جوج عجائن هكذا. نقيسو نديرو وحده اخرى. شوفوا نحيو شوية تاع البيضة، نديرو شوية تاع شوكولا، شوفوا هكذا. voilà، شفتو ما نطموها هكذا، نديرو لها هكذا بليت برك، نديروها داخل ال moule تاعي هكذا. عندها la levure chimique sûrement تطلع راح تتنفخ. شوفوا كيفاش جات، كيفاش شابين يذوبوا في الفم. انا نكمل هكذا نطيبوهم، نشوفوهم في الطبق التقديم. les petits fours تاعي واجدين، شوفوا كيفاش جاو. هذا نمشي دوسان سكراس نشطح سكر glace داخل ثاني voilà تخدم تاع قوش كاينه normal. كتبدو هذا سينو فوسكان. voilà، هذا كي تفتو سنت. voilà، ان شاء الله تعجب la recette. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.